السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو تاع اليوم. بالنسبه للفيديو ديال اليوم غادي نشارك معكم واحد الوصفه طبيعيه مجربه وناجحه 100% لعلاج الكحه او لا الزكام او لا البرد. هاد السيرو اللي غنشارك معكم اليوم واحد السيرو طبيعي تقدروا تستعملوه حتى الوليدات الصغار وحتى الناس الكبار من اول استعمال. هو باش كبرنا والحمد لله منين كديريه ما كيبقاش يرجع لك حسن من السيروات اللي كناخذوا من الصيدليه. كذلك اذا كنتي اول مره كتشوفي القناه ما تنسايش الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. كذلك ما تبخليش عليا بلا لايك ديالكم. عافاكم البنات، لايك ديالكم كتشجعني وكتشجع القناه باش دائما نجيب لكم جديد الوصفات اللي كيكونوا ناجحين 100%. وبلا ما نطول عليكم دوزوا الوصفه ديالنا ديال اليوم على بركه الله. المكون الاساسي اللي غنحتاجو ليه في الوصفه ديالنا ديال اليوم غنحتاجو البصل الاحمر. يفضل البصل الاحمر، الا كان ما متوفرش لكم البصل الاحمر كتضاعفوا الكميه. بالنسبه لي هنا غنحتاج لواحد البصيله اللي كتكون متوسطه الحجم او لا صغيره. غنحيد ليها القشور ديالها. كناخذوا بصيله كما لاحظتوا وكنقشرها، كنحيد لها القشره ديالها. وغادي نحتاجو لواحد المبشره من الافضل الا كانت مبشره رقيقه. وغنحاول باش انني نحكها. هما غناخذ واحد الاناء والمصفات وغادي نصفي الخليط ديالي. بالنسبه للطعم ديالو مع هاد الوصفه اللي غنعطيكم اليوم ما كيبقاش كيعطينا داك الطعم ديال البصل. تمام. انا خرج ليا واحد 4 المعالق تقريبا صغار. وكذلك غنحتاجو القرنفل، المسمار، قرنفل ولا المسمار اللي رائع جدا للبروده او لا الكحبه. هنا غنستعمل غير 5 فقط، ما تكتروش منه بزاف، ديروا غير 5 كافي باش انه يعالجنا وما يعطيناش شي اضرار نهائيا وينفعنا وما يضرناش. غنحتاج المهرز، تيولي لينا على شكل بودره صافي. من بعد ما طحن ليا ولا ليا على شكل بودره تقريبا. وكذلك غنحتاجو السنيده. الا ما كانش العسل الحر، الا عندكم العسل الحر، انا حاليا ما متوفرش ليا، حتى سنيده كتقضي او لا كتوفي بالغرض. هنا غنحتاج غير 2 معالق صغار، غير 2 صغيورين.
باش ما كتبقاش داك الطعم ديالها، وفي نفس الوقت كتعطي مفعول. كنديروا هاد السنيده غير باش ما تعطيناش داك الطعم ديال الحروره ديال البصله. وفي نفس الوقت فاش كنزيدوا هاد القرنفل راه كتعطي واحد الطعم لذيذ البنات، راه كيعطينا واحد الطعم لذيذ، ما كيبقاش فيه ديك الريحه ديال البصله وداك المذاق ديال البصله، ما كتبقاش نهائيا. يعني هذا سيرو طبيعي سهل، غير حيت انا دابا كنصور لكم وكنعطيكم مرحله بمرحله داكشي باش كنتعطل. اما كون غادي ديروه نتوما راه غتعرفوا غير الطريقه، غيولي سهل عندكم، غيولي احسن من السيروات، وغتعطيو حتى لوليداتكم ما كيعطي حتى شي ضرر. غير الا بغيتو ديروه لوليدات صغار اللي قل من 14 سنه غادي تقلي النسبه ديال القرنفل. يعني هنا الناس الكبار كيديروا 5، الناس الصغار كيديروا غير 2 أو 3 ديال القرنفلات. وكذلك غنحتاجوا لواحد المندرينه اولا ليمونه كبيره ولا صغيره اللي عندك، غادي نحتاجوا لها لانها هي كتعطينا القوه وكذلك غنيه بفيتامين سي، وفيتامين سي مزيان للكحبه. بغينا العصير ديالها باش كيعطينا واحد اللي متكامل، واحد العصير اللي متكامل. كما قلت لكم راه الطعم ديالو راه لذيذ، ماشي زعما تقولوا لا راه الطعم ديالو ما زوينش ولا تبغيو تعطيوه لوليداتكم وتخافوا منه، لا. نتوما البنات صافي هنا خرج ليا تقريبا واحد الكميه ديال واحد الكاس صغير. هاد الكميه هادي غتقسميها على 3، غادي تاخدي 3 المعالق كبار في الصباح، 3 المعالق كبار من وراء الغداء، وقبل ما تنعسي شربي داكشي اللي غيبقى. من الافضل من وراء الاكل، وحتى قبل من الاكل ما عنده حتى شي اضرار نهائيا. وتقدروا ديروا حتى واحد الكميه كبيره وتحتفظوا بها في الثلاجه او لا في المبرد. كذلك تقدروا تزيدوا عليها حتى المخنزه الا كان عندكم الاوجاع ديال الراس، يعني كان فيكم الزكام وعندكم حتى اوجاع في الراس او لا عندكم الكحبه واوجاع في الراس، تقدروا تزيدوا عليها حتى المخنزه. من اروع ما يكون. هذه وصفه طبيعيه وسيرو طبيعي اللي تقدري تصاوبيه بالنسبه للناس اللي ما كيبغيوش يشريو ادويه ديال الصيدليه او حتى الناس اللي ما كيقدروش انهم يشريو الادويه. كنتمنى الفيديو ينال